مش بأسها، وإن كانت قلوبكم تحجرت وباتت فيها الرحمة، ترى قلوبنا بعدها حية لأجلكم. الحياة تنادي لكم، ليه ما تسمعوا صوتها؟ يكفي دم وموت، يكفي. وإن ما بغيتم تعيشون لأجل أرواحكم، لازم تعيشون لأجل أهلكم وعيالكم. يكفي يا الربع. اللي ما يغمد سيفه ما هو منا. أنت تستاهلن الجلد، منعتنا من ذبحهم. ومنعناهم من ذبحكم يا شيخ حماد. شب يا بنت، ما ظنيت انك تحب الدم لهدرجة يا حماد. ادخلي البيت يا شسيطة. ترى إن ما دخلت لبيتك رميت عليك اليمين. سلمى، كيف تدخلين بين الفرسان وتعرضين روحك للموت؟ ما كنت وحدي، وروحي ما هي أغلى من أرواحكم. صحيح يا سالم، ارتعش قلبي وأنا أشوفني مرن بين السيوف. اللي سوونه يبي له شجاعة. دام أني عرفت الغاية من سواتهن عذرتهن. هذه ديرتنا يا سالم، وما نبيها تشتعل وتصبح رماد ورجالنا يموتون الواحد بعد الثاني. ألقى الخطر دون خوف وما احسب حسابه، درب الخطر عارف انه شانه شاني. أغاروا علينا وانحاشوا، أغرتهم عليهم وانحشتم. أشوف هالأمر كنا هلا بعيال. انجبرنا يوبا، النسك حمن الخيل ونزلن بين سيوفنا. أنا ما ألومكم يا ولدي، لو كنت معكم ما رفعت السيف على أحد. تعرفون يا الربع، حماد ماكر، وخاف تكون هذه خطته لجل تتوقف العركة حين شاف نفسه خاسر، وكاد انها خطته تراها بتلحق العار به. حنا نسانا ما يسون سواته لو فقدنا ارواحنا جميعا. سيطة يا سيطة، تدرين وش سويت الليلة يا سيطة؟ ايه سويت اللي بتسويه كل ام يا شيخ. تدرين ان سواتكن بتقل من هيبة الشيخ حماد؟ وانت مهددني قدام ربعنا كلهم بانك ترمي علي اليمين، وكنت برميه لو ما دخلت لبيتك. وتهون عليك العشرة يا شيخ؟ اسمعي يا سيطة، ان رفعتي صوتك بوجهي مرة ثانية تراش ما تكونين راضية، وما ابي اسمع منش لا شور ولا راي، بل يصير بيننا وبين الحنظل لجلنا امر يخص الرجال، الرجال وحدهم. إن كانت هذه المذابح لجل ترد حسنة. تراني ما عدت بيها، أبحسبها ماتت، والله يعيني ويصبرني. أنا فقدت حسنة يا شيخ، وما أبي بعد أفقد فهد وسالم. هلا يبا. هذا اللي تبيه يا فهد؟ تصير ديرتنا ميدان للحنظل وخيولهم ترمح بين مضاربنا، كل ما خطر لو وضاح يغير علينا. يبا انا كنت اسكت اسكت، انا ما جيت لجل اسمعك، انا جيت لجل انت تسمعني وتفهمني زين. وترى ما كان صار اللي صار لو طاوعتني ونفذت اللي طلبته منك. يبا احنا تخيرنا الحرب وما هقيت انك تحسب انهم يسكتون عن رد غارتنا عليهم. لله ما هو صحيح، هم اللي تجروا علينا وطمعوا فينا حين ابقينا عن الرد عليهم، ولزوم نتدارك الامر الحين قبل يزيد طمعهم، وما يكون هذا الامر الا برد شديد يذوقون به الويل ويرد العجيل كرامتهم وهيبتهم. الصبر مر الصبر، الصبر منك اكتفيت، الصبر مر الصبر، الصبر منك اكتفيت. يا متى الدم يسيل والعجز يشل عقولنا، ما نقدر نسوي شيء يوقف نزيفه. الأمر ما عاد حد عند خطف حسنه ونعمه. لله الأمر أصبح سبق على الموت، أجل كل فريق يكسر عظم الفريق الثاني ويطوعه بسيفه. وش بيدنا نسويه يا فهد؟ المصيبة بقلة الحيلة اللي تحاصرنا، كن ما لنا عقل يدلنا على الصواب. وين يا فهد؟ يا فهد! فهد! قواك يا شيخ. هلا يعني. يا شيخ، سبق وعلمتك منوتي تامرني إن احتجت لشيء. مكثورة الخير. أدري اللي صار ويصير ثقيل. ميرنا الشيخ حماد إن بغت الأيام تتعبها ردها خايبة. تراها ما قصرت ولجت على قلبي. معك حق، ولهالسبب لزوم تشوف الطريقة اللي تزيح بها الهم عن قلبك وتجليه. لا بد تفلح إن بغيت. الله يقدر اللي بها الخير. أسلم عليك. أمان الله. هنوف، وش تسوين هنا لوحدك؟ وش ليش بهذا الخنجر؟ اللي عي على رجالنا أنا أقدر عليه، والعاش من قصر عزمه عن مراده. وش قصدك؟ وكيف تخالفين أوامر أبوك وتقلطين الهان؟ ما يوزك على المر غير لمر منه. وسوات ولد العجيل الشينة طير الصواب. يا الهنوف، عمي الشيخ بيش بالحال. ما لقيتها يبا، نشدت عنها بكل مكان ودورتها بليا فايدة. وين اختفى؟ ترى أمرها محيرني يا ولدي، كأنها فقد عقلها. أخاف يكون قوطر يم غدير الحنظل لأجل يشوف بنت وضاح. ما ظنيت يسويها بمثل هذا الوقت. وش اللي يرده؟ العقل؟ عقله شت مع هواه. اسمع يا سالم، أبيك تروح أنت وشايش تدورونه وما تردون إلا وهو معكم. تامر يبا. وكاد فقدتي عقلك وما عدت تقدرين عواقب الأمور. كيف تكسرين كلمتي وتنفذين اللي براسك؟ لعاش مني تجرى ويكسر كلمتك يبا. ما يرنش سويتيها. اسمعيني زين، من الحين ما تطلعين من البيت مهما كان السبب. تامر، تامر يبا. يلي ملكت الروح لا تتعب الروح، هون على روح تبى منك راحة، ما قدر على بعدك وانا منك مذبوح، وش حيلتي في اللي عيونه سلاحه، ليلي ونهاري من عنا شوقي يا نوح، عطني من الأشواق يوم استراحة، يلي ملكت الروح. يلي ملكت الروح لا تتعب الروح، هون على روح تبى منك راحة. ما اقدر على بعدك وانا منك مذبوح، وش حيلتي في اللي عيونه سلاح؟ ليلي ونهاري من عنا شوقي يا نوح، عطني من الأشواق يوم استراحة. اللي ملكت الروح. يا خوف قلبي يكون كلام ابوي صحيح، وانه قصد غدير الحنظل ومسكوه رجالهم. يجوز انه هج لجل ينزاح عن صدرها الهم اللي لابسه. خلنا نرد للدير الحين، وإن ما عاود الباكر نعاود وندورها حنا والربع كلهم. الله يكون بعون الهنوف، أصبحت واقعة بين نارين، قلبها وهواها وخوفها من أبوها. عسى الزمن يقدر يداوي جراح قلبها. جراح القلب ما لها دواء، وانتي تعرفين انها متعلقة براع الغزال وما تقدر تنساه. ما هقيت انها تترك هواها ينضح موية الكرامة من عروقها، واللي سواه راعي الغزال ما هو قليل. معك حق، ميرنا المحب ما يشوف بخله هلا الزين بفعايلها ويعذره لو هو عليه جار. جوره ما هو عليها لوحدها، ودام انها تجرح عليها وعلى ربعها لابد انها تدوس على قلبها لجل كرامتهم، وباكر تشوفين. وين كنت؟ اشغل بالنا عليك. ليه؟ خفتك وانت تايه؟ لا، لكن ليه ما علمتنا؟ ما بعلم احد ولا احد يعلمني بشيء. اترك، هذا خير للي بمثل حاله. تركته هنا ما يتركه ابوي. الزوم تقنع ابوك يسايره الين يفرج الله تهمد النار القايده بصدره. هذا اللي انا فالحين به. يا حليلكم من الرجال. عافية عليكن، تراكن ما انتن هوينات، نويتن الهزيمة وكنتن تفلحن، لكن أبى أنصحكن ما تعدنها مرة ثانية، لجلنكن ما عاد تقدرن. من اليوم يكون عليكن بدل الحارس حارسين اثنين. تنحتن بالصخر، منين جاكن العزم؟ تعرفون يا عيال، تراني من أصحاب الحظوظ الزينة. تعرفون ليه؟ لجلني محظوظ برفقتكم وبسوالفكم الزينة. خلك ساكت يا عبيد، خلك مثل خويك ظاهر، قول إنها أبكم. معها حق، سكوت يخلي الرجال صناديق مقفلة، اللي يشوفكم يقول طاب الموت، واللي يبخنكم يقول. المهم يا عيال، أبيكم تعتلون خيولكم وتمشون لأبو اللهب وتشوفون وش أحواله. إن كان مكدر الخاطر تهدون باله، وإن كان مسرور تكون راحتكم سرورا على سرور. يلا يا عيال، سووا اللي علمكم به. لا تحمل الأمر أكثر من اللي يستاهله يا فهد، وانت بخن الناس بأبوك. أشوف إني صرت عنها غريب يا شايش. المصيبة غيرت فيه الكثير وما ظل عنده صبر. ما كنت أظن يزعلني، أنا اللي عمري ما عصيت له أمر أو طلعت عن شوره. هو يبيك تكون مجاله دوم، وهذا حق لبه على ولده. حقه وعلى روحي يمون، لكن أنا الحين ماني جاهل صغير. هو يبيني مثل أخوي سالم، لإذن تسمع وما لسان أنطق به. الشيخ حماد يفخر بك قدام الربع كلهم، هو ما يبيك تعرض رايه وتكسر كلامه. أنا ما كسرت كلامه، أنا ما بغيت نسوي اللي يسوونها الحنشل. المهم انك تقدر توازن بين العقل والقلب. من القلب وبلواه، تراني ما عدت اقدر اميز الخطأ من الصواب. لله يا فهد، مهما جرى تبقى فهد عقيد ربعه وشويره. يجرني في شليله عاول هو عذري، أسهي بغرامه روحي فيه مجبورة. يا الهنوف، خلنا نمشي للغدير لجل ما تبقين على هذه الحال. طيعينا يا الهنوف. خايفين عليك يا فهد. ابتديت اتضايق من خوفك علي. ما عاش من يشتري لك الضيق. بخاطري يلطمك. ما سويتها وحنا عيال، تبي تسويها الحين؟ قلتك اكثر من مره، اتركني لروحي. الهنوف ما تكون إلا بنت أبوها الشيخ وضاح وأبو عامر، لتحفظ كرامتها وكرامة أهلها. أنا أنكر نفسي لو غلطت، وأقطع يدي لو امتدت للخطأ يبا. والله أصلها ثابت، ما يهزها هياج الهوى لا ولا الريح الهبوب. هترجاك يبا، رخص لمشي مع البنات، وعاهدك ما تسمع غير العلوم اللي تسر خاطرك وترفع راسك. وش العلوم؟ ابو اللهب فايرن دمه. تحسك المهبول. ليه فايرن دمه؟ يقول النجدي تحب اللي يبيه، يبي ياخذ البنات لهلهن. زين، يصير خير يا عيال. علامش يا الهنوف؟ وكادنها تبي راعي الغزال يا الفلهان. ايه يا ثريا، أبيه يلفي وانتظرها على حر من الجمر. طيعيني يا الهنوف، انسيه لجلن خلاص هو نسيانه. أنسة ما خلفن جواد وقطعن، باكر يجيك أخير منه. هذا هو لفه. إن كنت جواد ولد هزيم أقلط الهان. صبحكن الله بالخير. هلا الله بالخير. علامة الهنوف. من أنت يا راعي الغزال؟ أنا اللي يحبك ويغليك. خلك من الحب الحين، قل لي من أنت؟ أنا اللي سلم لك قلبه وروحه وطعن بخافقي وزادت جروحه. أنت ما أنت من قبيلة السنايد، وما أنت جواد ولد هزيم. إيه؟ أنت من العجيل. إيه، أنا منهم. أنت عرفت من أنا وبنت من أول مرة تلاقينا، وأنت تدري إن معكم قوم. ليه أخفيت الحقيقة عني؟ إن كانوا ربعنا قوم، هذا ما هو بذنبي ولا بذنبك. أنا من ربعي مثل ما أنت من ربعك. يا وش اسمك؟ ما بيك تخير لك اسم ثاني، أبي اسمك. وش اسمك؟ ما عرفتيه؟ لو كنت عارفة كنت ناديتك به. اسمي جواد ولد سويلم. جواد، هذا اسمك الحقيقي؟ ولد سويلم، ما هو ولد هزيم. ليه ما صارحتني بالحقيقة؟ حنا تعاهدنا على الوفاء. خوف الجفا عقب الوفاء، ومن خوف قلبي عن حبك تصدينا. أدري إن أهلنا قوم والحظ متردي، سهم الهوى بيا هوى، وهذا ما هو بيدي. مر بيدك تغير على ديرتنا مع اللي يغيرون؟ ما أقدر أخون الربع وابطي عن الغارة. إيه، كنت مع اللي ردوا غارتكم على العجيل. أنا أحمي أهلي وربعي، أمي وأبوي وأختي وأخوي. إيش أخوك عامر؟ إيش دي؟ إن كان يقدر يتوخى ويبتع عن الغارات. تلفي على الغدير بالنهار وتسمعني القصيد، وتغزي على أهلي بالليل، تذبح وتجرح بيهم. والله ولولا الخوف من الله كنت زرعت خنجري بصدرك. كيف تجرتي حائل علي لجل تحصل قلبي؟ لابد انك ظنيت ان افوت هلي لجل الهوى وسوالفها. خاب ظنك وما دريت انه حبل الكذب طال معك وتزوجنا وخلفت لك العيال، وعرفت عقبها باللي داريته. كنت نزعت قلبي من صدري ورميته. ما هي بنت الشيخ وضاح اللي يتعلق قلبها باللي يغزي اهلها ويغير عليهم. ما غير امشي من هان، امشي امشي من هان قبل ما صوت للفرسان يجون يقصون عمرك. امشي امشي قبل ما يضيع مني الصبر واسويها. امشي امشي. منك انا يا حبيبي ما تحمل زعل. عفي عليك يا الهنوف، صحيح انك بنت ابوك، النشميه اللي ما ترخص بهلها وربعها. الوكاد يرتاح قلبك الحين وتردين الهنوفه اللي خابرينها واللي ما ينوخ الهم همتها. علامك يا ذياب، وش اللي صابك؟ عصابة من الأشرار. كانوا ملثمين، كانوا ثلاثة، لله أربعة خمسة، ضربوني على راسي وغفلوني. وراهم ولو الزمن طال. وانت وش كنت تسوي هاني يا ذياب؟ ما كان بحسبتنا نظل هان للحين يا ابو اللهب. أنت يا شربل وأنت يا غالب تروحون لمغارتنا تتفقدون المكان وتحضرون كل اللي يلزمنا. يظهر اننا بنبطي هان. حنا وش بنسوي هان؟ نحرس البنيات؟ هذا ما هو شغلك يا شربل. ومن الحين تمشون. قم انت وياه. قم قم. أنا لها.